ጥምቀት ማለት ወድ እግዚአብሔር ጓል እግዚአብሔር እንሆነሉ ምስጢር እዩ እግዚአብሔር ናባና እንትመጽእ ንሕና ደቅ እግዚአብሔር ኮይና ናብ እግዚአብሔር ንኽንቀርብ እዩ ንሕና ካብዚ ክንመሃሮ ዝግባእ ብዙሕ ነገራት ብዙሕ ቁም ነገራት መውሳድ ንኽእል ኢና ኩሉ ጽድቅ ክንገብር ይግባአና ኢሉ ክርስቶስ ዘምሃረና ጽድቅ ዘበለ ስርዓት ዘበለ ሕግ ዘበለ ተኸቲልና ደቅ እግዚአብሔር ምዃንና ክነረጋግጽ ይግባአና ጽድቅ ክንፍጽም ብሓቂ ክንነብር ሓቂ ክንናገር ሓቂ ክንምስክር بتحق الناس الصدمة كنبر يجب أن أيو ديبو دك زاهر تخوينا نسل ساتنا نفقر دك زاهر تخوينا نسل ساتنا نسمع نسمر نوهاد حدا نخن نكعال نتعجاجس أرأيا خمس خنا كريستوس نحناون نهاي فقر سوات كوينا أرأيا خنكون كم زجبنا كاوز بعزي ملختي كنوسد يجبا دام دبنا أدم مرحنا يسوع كريستوس كاسماء اسماء تورد كقدس نقول مرام تولد تتأمك كدهنا كأزبل هو جودنا مرك على كدان نؤون صدق إن مفصام ندك سبات تجستي تحتنا فقرنا ممهر حدنا الممتاز وردلو نحن تجارون هم تنايك أدمنا زي مسأنا اللي خنا تاتو من سلزخانة تجستي تحتنا فقر مجلسنا سلزخانة حزي كابز حز اللي خنا تاتويسنا بحدنا بفقرن بتجستن إنه خد اللي بعيتك نفتر حدنتنا كانت أنا خارج بقى ها ديو تسعة